هو ديما طافي علي كحلة ديما وما من كل جهة مخلط عليه الناس تعيط لابو ضوي هو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بان الضواي من كل جهة مخلط عليه ماتت الخليقة وخلت لا عايدت بناتي ربي في أمي عاي بسببهم وبحر السلام راح أصل في جرتهم يا زوج ما بغاوش يتزوجوا لا عاي والصغيرة تعاند في أمي علاش مسكين حرنوا لا وهو غير يساعد فيهم معاي الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بان الضواي من كل جهة مخلط عليه. شوفي كي راهم عايشين، هذا حق بوك تاع التمر اللي جابه لها المحجوب. كوكي غادي تموت، كلات 5 بيتزا صرتت زيتونه elle est morte. بوطو يسيني، شوف على بالك ما يعرف يقرا ما يعرف يدير والو، يعرف غير يسيني. بصح انا ما نظنش غادي يسيني parce que راه يبان لي ماشي ساهل. هذاك زينو بعد رحمك راه داير اسم وداير اسم في الصحراء وراه داخلها غير زينو الملياردير. روح اضرب طلة للمدينة وشوف بوضو، الله الله عليه راه عايش كالسلطان. يا خويا وانت دون تهرب بالراحة، زينو مول الشركة قادرة يا مليحة مليحة. وشنو انا؟ هذيك سعدية ولا صابرينا ولا ماشي كنكتب والديها هربت. ها حوجي انا حوجي، ها بويا خي، ها بويا خي بسيط، ها خويا غير الدجاج ولا المدينة ولا العواج. واش راك في بوضو؟ نقول لك حاجة، انت ما تحشمش، محبس لي قلبي ولا حاقني هنايا يا سيدي، والله ماني طايقك. يا سي بوضو راني جيت نشوفك، على بالك بلي راك شوية مريض، بصح واش نقول لك، ال problème هذيك السعديه، هذيك البلية، هذيك اللي درتها بيك وبيا. درتها بيك وبيا، نسنيكم انايا، خويتوا لي ال compte، الحمد لله لقيت نسيبي، خلص الناس ما راني في الحبس. شوف المشكل هذه تاع سعديه وهذيك اللي صرا خليني انا نرقل ال problème. شوف يا سي بوضو، جيتك على واحد الفكرة، شوف تبعني مليح واسمعني، باش نحطك président تاع club تاع كرة القدم، واش رايك فيها؟ ما تحشمش انت. علاه؟ انا وين نعرف هذا الهم؟ ها انا كي تاع الدجاج، انت تجي تقول لي انا نكذب انا البلوطه على هذه، وين نفهم منها انايا؟ justement هذه ما فيها والو، مسؤولية برك اعمال. ها كاين مسؤولين، كاين على كل حال ملاح، وكاين مسؤولين والله ما يعرفوا فيها ترن في كرة القدم. هاد الدراهم كاع داتهم سعديه، ها كاع نقول انا اللي جيت، ها باش نجي نجيب الخاويه. لا شوف كاين sponsor، كاين par exemple نجيبو دراهم من ولاية وشوية من بلديه وشوية الناس على بالك اللي يحبوا كره القدم يدعموا. انت ما عندك والو، ما دير والو، انت غير مسؤول تسيني وراك هنا باش تشوفوك على الناس، هذا ما كان. تما président غير هاك. غير هاك. جيبني الفيترينا وانت تجيب الدراهم. سيدي الله يربح. الا فيها باش نعوض خسارتي. الله يربح راني معاك. بوضو. اشكون؟ يلا. ربح. لا خلي عليك، تفضل. صحيح يا عمي حميد، كيف داير؟ والله الحمد لله. هيا نشربوا قهوي. معليش la prochaine fois عمي حميد. بخير ان شاء الله. سمعت بلي كنت في المدينة عند عمي بوضو. عمك بوضو، هي عمك بوضو، عمك بوضو وين كان في ال village بوضو، دروك راه في المدينة بوبو. بصحتو عمي حميد راه بخير والله يبارك. انا قلت تروح تهضر على مسعودة، راني حاب نتزوج. مسعودة، ها؟ مسعودة ثاني تبدلت، راهي سوسو. عمي حميد هي سوسو وانا رورو. انا قلت الله يهدى مليح والله يا رورو خويا. قلت يبدي الكلمة نرفد ال bagage تاعي انا في المدينة. كونك هاني يا رورو خويا، خليها عليا وانا ندبر راسي. والله فرحتني يا عمي حميد، بارك الله فيك. ماشي عمي حميد، حاولوا سوسو رورو بوبو حوحو. يعطيك الصحة. على خير يا رورو. على خير. يا رورو يا رورو يا رورو رورو باغي يدي سوسو. الله يبارك، تبي تدي سوسو، تحوس على سوسو، انت تحوس على سوسو انت مع من؟ اودي سي زينو، هذا الضيف تاعك مازال ما وصلش، طول بزاف. ياك اصبر، راهم مع التصاور هنا كاع اللي جا. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضل تفضل. ها يا ودي سامحوني، صباطي وما لبستش، نجيب شنقله. شو التواضع تاع الثقة الثقة. حفظكم الله يحفظكم. كنت جايب لكم معايا شوية بغرير ومسمن. الضويه راها مريضه، هيا النوبة اخرى. كما قلت لكم، هاك تشوف التواضع تاع السي بوضو والاسم تاعو يعطيكم الخبر باللي الضوء راح يجيب الضوء للفريق ويجيب لكم جاني الدراهم والمال والدعم، ولازم نعاونك. الثقة حره يعني. قبل ما نبداو نعطيو كلمة للسي بوضو، تفضل. عاودين نشكركم على الثقة اللي درتوها فيا، وانا عندي l'expérience، انا عندي الفلوس في السجنه، تسمى موافق ربي الفلوس. التسويقه التسويقه، الفلوس هذا معناتها يحافظ على المدرسة، l'école، الفلوس، les poussins، معناتها البراعم هذه لازم يكون الموقف تاعها صارم باش تكون عندنا الكره القدم مليحة. تفضل، بارك الله فيك. اسمحوا لي ما عندناش الوقت، خاطر لازم نص ساعة او ياخذ الطيارة باش يروح لجوفنتوس. تفضلوا اعطينا الاسئلة، تفضل انت. هذا شكون هذا؟ صحافي. السلام عليكم. نعم. عندي اول سؤال نبداو به هذه الندوة الصحفية. كل سنة وكل موسم نسمعوا هذا الرئيس الجديد غادي نلعبوا معاه على la section، على الطلعة، لكن في الاخير نولي على السقوط نلعبوا. هذا الرئيس الجديد، هذا الاسم ما نعرفوش، هذا سي بوضو. هذا سي بوضو. نعم. est-ce que غادي نتحسنوا معاه ان شاء الله للتتويجات ولا غير نفس السيناريو؟ سي بوضو تتكلم. شوف ولدي، هو يقول على الطلعة ولا الحبطه. انا ان شاء الله معايا راكم طالعين طالعين طالعين، حنا نقولوا كاع ما طلعتوش تهودوا، المهم فيها طلعه وفيها فيها تهويده. شوف يا الله يحفظكم. انا جبتو باش نحبطوه، جبتو باش نطلعوه. والتهويده سهلة اختي، هكا هو direct. تفضلي. نعم. هذا الطفل شكون هذه؟ صحفية. مرحبا مرحبا مرحبا. تفضلي. سي بوضو، يا هل ترى راك تاكل على الموارد المالية تاعك يعني الشخصية ولا على les sponsors؟ ما فهمتش ولدي، فهمت. نعم. ما فهمتش هاد معناتها الدراهم، يعني كيفاش راح نجيبو انت تمول يعني؟ كاين شكاره بنتي، شكاره، وكي تكمل الشكاره نبيع سجنه. لا حفظك بنتي، بارك الله فيكم. شفت التواضع تاعو الخاص، كاين شكاره، هذا هو الاساس في هذا الفريق. سي زينو. نعم. الاخت من شفتها دايرة ذاك الاحمر ولا كحل، قعدت انا penser، قلت هذا ان شاء الله هذه هي ال tenue تاع l'équipe. شوف يا بارك الله فيك بنتي، بارك الله فيك. نعم. هذه اختها. Est-ce qu'il a l'expérience dans le domaine؟ Pardon، ça y est، ما عندناش الوقت، نمشي نروحوا. انا ماشي لهذيك البلاد اللي يكتبوها هكا، البلاد اللي رايحين لها. جوفنتوس. فاتيس هذه اللي رايحين لها ان شاء الله. تسبيقه تسبيقه تسبيقه، هيا. طالعين طالعين ان شاء الله، تطلعوا. هيا. تطلعوا طيب ان شاء الله. عاوتاني. دادي وعدا غير كيف كيف لا. قول لي، نهضروا في المفيد، تلعب بولا؟ قديم انا. ياك؟ أوه. وين لعبت؟ لعبت غير في الحومه، ونزيدك حاجه، في الحومه القديمة كان عندي زيكو عشان نلعب بولا ولا. هو الحال دروك وين يعيطوا لك غارينشا؟ لا، شنو اللي غارينشا؟ مسكين رايح فيها. شوف شوف، انا معايا غادي تكون fort، غادي تشير، غتولي grand joueur، وغادي نكون manager تاعك. شنو manager؟ تجيني شوية مرة والله العظيم. شنو تجيك مرة؟ هذه manager. OK يا حي. والله العظيم تجيني شوية. Grand joueur، الله يبارك. الله يسلمك، والله العظيم شوف. الجزائر، ايوا بوبو راك داخل في حيط. قول لي، شوف، غادي نسني معاك 600 مليون. شحال هذه 600 مليون؟ 600 مليون دراهم. دراهم؟ واه. دراهم على والله العظيم. صح، ما تقلقش، انت نعطيك غير avance. راك فاهم، انا نجربوا فيك، انا نعلموا فيك، تدي 50 مليون. 50 مليون؟ 50 مليون. مليحة والله مليحه. شو ولا نقول لك les entraînements، وين كنت لعبت بكري؟ انت كنت لعبت في باناتينايكوس. كوس. هادي voilà. نعطي لخويا avance. هاي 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 هاك هادي. ما عندك 100؟ لا لا، نديها نديها. نديها هادي، ما عنديش. انا فاهم، ما عنديش باش نربطها. الله يحفظك. معاك الخضرو نديرو حالو، معاك الخضرو نديرو حالو. طيب. معاك الخضرو. هيا صاي. معاك الخضرو. صاي. السلام عليكم الخضرو. الله يحفظك. صح هاي. مليح هذا، هذا الجن، هذا ثاني مليح، هذا الجن. شوف الاخر عبد القادر، هيا حركهم، مليحة مليحه. السلام عليكم. سلام، اهلا اخويا، لاباس؟ Ça va؟ لاباس، كي راكم بخير؟ السلام عليكم. لاباس. سي بودو، نقدموا لك الرئيس تاعنا في جمعية رادياز، سي قاده، وال manager تاع الفئة الشبابية تاعنا سي قاده. نقدم لك الرئيس تاعنا الجديد سي بودو. سيد الرئيس، مرحبا بك خويا. اخبارك اخبارك؟ مرحبا بك، نتمنى لك النجاح سيد الرئيس، نتمنى لك النجاح سيد الرئيس. هادو لينا، هادو لينا. هادو هما الصغار وهادو هما المستقبل سيد الرئيس. الحمد لله الحمد لله. انا فاش هنا عندي الفلوس، الفلوس ما يخرجنيش. انا نبغي نجيب دجاج كبير وواجد، انا هادو ما عندي ما ندير بهم. انا نجيب les joueurs كبار واجدين، وغادا نقرا على هادو انا شحال من عام باش يعطوني النتيجة اللي كاع ما كانش منها. سيد الرئيس، على 4 سنين 5 سنين ان شاء الله هادو اللي نجموا يخلفوا سوداني ويخلفوا جابو ويخلفوا بلومي ويخلفوا سليماني ويخلفوا même ابراهيمي ومحرز. ومن اهم المشاكل تاع كره القدم انه نساو التكوين، التكوين هو الصحة سيد الرئيس. واه، التكوين التكوين. انا عندي التجارة هذه تاع التكوين، هاد الصوالح قول الواحد رياضي. انا التجاره، انا نخرج ندخل، والتكوين خليه ليك. وهذا الستاد نقرا سيمانه، ما كانش النتيجة غادي نقسمها لوات ونبيعه. Déjà هذا اللي معاك يبان لي كاع فشلان، هذا داير انا معايا انايا. والله العظيم. مهبول هذا الرئيس هذا، من الفلوس البوله، بالبوله الفلوس. ال football يقعد غير هو مع هذو الرؤساء. الكوت طالع شوية، يا بيا خلاص. ايه تما les vacances في هاواي ولا وين؟ سي محمد، اش راك دير هنا؟ راني مقرف. مقرف؟ واه. يا عندنا الشركة تاع كاشي باش تقرف لي؟ ها ما خلصونيش. ما خلصوش قال لي. اش راك تسال انت؟ تسال 4 شهور. 4 شهور؟ شحال تخلص في الشهر؟ 200. هذا مكان ثاني على 200 ديال هاد الحيحايه. انا خلص ولدي ياسين، سبحان الله. فكرني شحال تما، شحال تجي؟ 800. ها 800000، كاين 50 راه في شري حلاوة للدراري. هاك ولدي هاك. يا 800. هاد دراهمك تاع 4 شهور. انا نسني ب 200 مليون في الشهر، نسال 800 مليون. 800؟ واه. يا حوجي. اه والله. نعطيك 800. نقدر نشري بها انا واحد اربعة ولا خمسة تاع سجنات وبالك نشري كاع يزين. وانت ساعفني وديني فين راهي شريك، روح قرب في دارك. وهاد الصغار شكون يوكلهم؟ هاي وانا شنو دخلني؟ حروح بيها الحمص والله. روح بيع الحمص ياه، صحتي طاحت في السطاد تقول روح بيع الحمص، بارك الله فيك. هيا روح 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 ياه، 800 نشري بها سطاد بيهم بالجوار انايا. هيا العب العب. العب منا العب. العب منا. العب ودرب. روح ودي روح روح. هذا مال مضروب هذا والله. هذا اللي جابه لنا نسيبك. هذا اللي جابه نسيبي. اروح اروح اروح. ارتب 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 يا ولدي. انا joueur كبير انايا. انا راه قاعد في الهند، الرياض، برشا، امريكان، وسيبك عطاني غير 20 mille. هذا كتر لك، عطاك فوق حقك، المهم يعطيك 5000 وترد له الصرف. انا غير ماشي في دولي ما طلعكم ومن بعد نطلع عليه. يا ودي غير روح، يا ودي حتى واحد ما شدك يا سيدي، غير روح، روح فارقني خرج عليا منه. شو تدي دراهمي. دراهمك؟ واه روح شوف نعاود نجيك هنا اليمين. اخرج عليا غادي نعطيك دراهمك، خرج عليا. روح ريح المدرب ريح. يا والله لا مليحة، 600 مليون انا نبيع البلوط انايا. والله كرعي عاوجي كرعي في زوج كوشي. والو ناس ما يكون غير خاطرك، سلمي لي على نصيره وجيجي. هيا صحة. يا ça va؟ وين كنت نتايا؟ كنت في collège؟ collège انا كنت في الصطاد، كنت في الصطاد والدعوة راني قاعد مع فور التخروين والبوله، ما يلقلهاش les matchs، يلقلها اللعب، يلقلها تيك تاك، تخروت تشري تبيع. وبوبو راه fort، شوف بوبو président راه داير حاله، و l'équipe تاعنا غادي تروح بعيد. هذا وين بديت نفهم دروك باللي فهمت باللي نتايا اللي راك تدمر في بوبو، على بيها راه قاعد غير برا في الزنقة ماشي يدخل لداره. ها شو ولا البوله هذه الضيعة تاع الدراهم هذه انا ماني فاهمه والو. هذا دراهم، تقيس الدراهم وتجيب الدراهم، تربح les matchs قيس الدراهم، يدخلوا لك الدراهم، و déjà بوبو راه عنده اسم وكاع راهم يعرفوه. اخويا ولا ثاني ما يعرفوني، راهم يغنوا عليا كاع مقلشينا. علي بوبو علي بوبو علي بوبو حتى نسيبو. صحيح الله يحفظك سعيد، قيسونا خطرة بلوكا. شوف راهي باينت لي فيك واحد الكوتيزو دروك، لا خدش على بالك كيف هذه يخلص الدراهم باش يغنوا عليه، يعطيني الدراهم ليا وانا نغني عليه. هذه زيحة الدراهم هذه خليه يشوف الشركات تاوعه ويدير les projets تاوعه. ها راه يضل هايم وانت كلشي ما راك دايرها نتايا. دروك الناس راهي تبغيه وهذه هي البوله. دقيقة. شو ولا شو يو l'arbitre تاع السيمانة الجاية، من بعد l'arbitre ياك انا اللي طيحك ال treizième division يا عده، عقل فيها. شحال رانا شحال؟ صيف والو مليحة، خمسة والو رانا غاية، صيف ربحنا. ليه خيك؟ هو حنا نلعبوا في البالون والغاشي ما كاينش، ما يجوش اليوم؟ هو الربي ضربتنا ويكلو président. سيدي ويكلو. ويكلو هي بلا شعب. يلعبوا بلا شعب، ولا يلعبوا بلا شعب حنا. parce que الشعب تاعنا شحال فيه ميزان هرس كراسة. الشعب يهرس الكراسة على هادو يشدوا الكير ما يشدوش البوله هادو. يا وهاد الامو شكون يخلصها؟ انت président. انا نخلصها، راك فرحان وتقول لي فيها نخلصها. خلصنا الامود وما يهرسوا وانا نخلص. كان قاعد في الدجاجي كنت غاية. يا 4-4-2 لعب منا. نقول لك حاجة، غادي يزيدونا عمود على جالك انت، وانت تانيك تقايس، هو تاني عبد الصحيح قايسو، وانت تقايس 4-4-2 نلعبوا الدومينو هنا ولا كيفاه؟ بويا راك معروض عندي اليوم. سكوده راهي رجال في واحد زوج دجاجات، الجمر، الليموناد، السلاطه، علامة. شنو نقول لك اودي، الله يحمر لك الوجه. بغيت نسقسيك الجلالي، بودو راني متوحشه وسقسيت عليه الناس قالوا لي راه غاية، ما على بالك وين يكون دروك؟ الله يعلم. بصح بويا راه غاية، وراه غاية تاع بصح. هاي الحمد لله. راه رايس تاع فريق، راه قاضب équipe تاع بولا. صح. واليوم عنده ماتش واعر واعر بزاف، كما يقولوا مصيري. صح. نقول لك واحد الكلمة ولدي، سي بودو والفريق تاعه راهم رابحين من دروك ان شاء الله. هاي ان شاء الله. ما تنجمش تفوتها لي في التليفون باش نهضر معاه؟ ايوا تقول هذا وقتك تا ثاني، هذا وقتك تا انا ماشي هضر في التليفون دوك نجي. الو الجلالي، هاودي اسمح لي ما قديتش نهضر معاك الداخل الغاشي. حال جلالي هذا الوقت الغالي فيه، ها قلت لك راني لاهي مع البلوطه. غادي نفوت لك واحد الانسان اعزيز عليك بزاف بزاف وراه متوحشك. مفاجاة مفاجاة. هادي لي مفاجاة يا ودي، جات في بلاصتها. انا بروحي راني دابا خمسة بوالو. السلام عليكم سي بودو، وقيلا ما عرفتنيش. انا عمك بلاحو. بلاحو؟ علاه الجلالي يا ابو خي، علاه الجلالي، علاه الجلالي، هذا وقت بلاحه الجلالي، علاه الجلالي، علاه علاه. الو كي راك سيدي بلاحه؟ اسيدي والله الا توحشتك، راك في قلبي دير هاكو هاكو هاك. سقسيت عليك وقالوا لي باللي راه عندكم ماتش تاع كرة القدم. يا بلاحه ما نلعبوش يا الماتش، راه الريح الرعد النو والثلج جاو كاع ضربه واحدة، بالك على 4 شهور ولا 5 شهور عاد نلعبوا. بصح حنا على بالك راه عندنا السمش، راه النار يتقدي هنا عندنا. بصح راني نسمع في الحس. يا ودي راني في المارشي وزوج بالدابزين. اسي محمد حنعل الشيطان، حاول تدابزوا على كيلو بطاطا خينعلوا الشيطان. واسي بلاحه. شوف اسي بودو، غادي نقولها لك من دروك ومن اليوم ان شاء الله راكم رابحين ب5 بوالو، ربي كبير. على بالي رابحين، على بالي. علاه الجلالي، علاه الجلالي، علاه الجلالي. ها بويا خي راحت لي كيف، بويا خي، بويا خي، بويا خي، ها بويا خي. الله اكبر، وين ما نروح نلقاك؟ يا داروا 4 وعندهم بينالتي بايكاليزو. يا ودي ماشي بايكاليزو، غادي يربحوا. انا نقول لك علاه، يا تجيب بريزيل مع الارجنتين يا ما نربحوهمش. بلاحه من جهة وانت من جهة يا الهم. اخيني يا سيدي الفرقري، دخلني معاك، دخلني معاك، دخلني كاي، دخلني ياكلهم. غير بتلاقيت، غير بتلاقيت، غير بتلاقيت. الزهر ما كاش، الزهر ما كاش. خليني نفهمك ها سيدي يا فارقني، ما تفهمني ما فهمك، زقيني يا سيدي. سي بودو la presse الله يخليك، une question. الله يرحم شيباني، وخسارة الكحله اللي خسرناها اليوم ما تزيدونيش. Justement فعلى هذا السؤال، كيفاش تبرر الهزيمة تاعكم مع فريق متواضع؟ يا سيدي مشي هما ربحونا، يا ربحنا بلاحه. يا لو كان تجيبها البرازيل مع الارجنتين يلعبوا معاه بعد ما يديروا معاه والو. بصح شكون هذا بلاحه؟ هذا joueur كبير نجمو نديروا عليه روبورتاج. دير عليه روبورتاج يا ودي، والله العظيم كلشي ينحرق لك. هيا خلوني. الله اكبر. كنت غادي معاكم تربحوا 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 نربحوا. عاودوا الماتش، عاودوا الماتش، عاودوا الماتش. نربحوا. هاي هاي هاي. سي بودو. الناس تعيط لها.